طبيب يفاجئ العالم يكتشف أن سبب كل الأمراض هو شيء واحد، وأن علاج كل الأمراض أيضا مكون طبيعي واحد. ويتعمد الكثير من الأطباء إخفاء فوائده، لأنه يستطيع أن يعالج جميع هذه الأمراض، وهي التهاب وتضخم البروستاتا، ويعالج الضعف لدى الرجال والنساء، وأيضا يساهم في علاج العقم، ومحسن ومنظم للسكري في الدم. لذلك فهو علاج فعال لمرضى السكري، وأيضا يساعد في علاج أمراض القلب وعلاج التهابات الجسم، ويعتبر من أفضل العلاجات الطبيعية لأمراض الكبد، ويساعد في التخلص من حصوات الكلى، ومكون أساسي لعلاج مشكلة تساقط الشعر. ومن أبرز مميزاته أنه علاج لضعف المناعة. نعم عزيزي المشاهد، هناك مكون طبيعي قادر على مقاومة وعلاج كل هذه الأمراض، ويجهله الكثير من الأشخاص. إنه البصل، هذا النبات الخارق الذي وهبه الله لنا، الذي يعتبر صيدلية علاجية كاملة بمفرده. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، نريد أن نجمع مليون صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت البصل، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو، واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. فوائد البصل لا تعد ولا تحصى، لذلك نجده في جميع المنازل والمطابخ حول العالم، وهنالك عدد لا يحصى من الأدلة العلمية التي تثبت أن للبصل استعمالات صحية منذ آلاف السنين لدى معظم الحضارات المختلفة حول العالم. فيعتبر البصل واحد من الأطعمة الأكثر فعالية للحفاظ على الصحة، حيث أنه يستخدم طبيا في علاج الكثير من الأمراض. فيساعد تناول بصلة واحدة يوميا في علاج مشكلة البروستاتا لدى الرجال والضعف، ويساعد في علاج العقم، ويحسن مستوى السكر في الدم، ويعالج الضغط المرتفع. ويعتبر البصل مكونا رئيسيا لعلاج أمراض الكبد ومشاكل الدورة الدموية والجهاز الهضمي. ولكن من المهم أن نأكل بوعي حتى نتشافى بوعي، ويجب علينا من خلال هذا الفيديو اكتشاف ما هي أسرار البصل العلاجية والصحية. أولا، يجب عليك أن تعرف أن البصل من أقوى المضادات الحيوية الطبيعية، وحتى هذه اللحظة لم يكتشف للبصل أي مقاومة ضد الأمراض مثل المضادات الحيوية الأخرى، حيث من الممكن أن يعاني جسم الإنسان من مقاومة المضادات الحيوية عند الإفراط في تناولها. ولكن ما يميز البصل أنه يستخدم في مقاومة كافة أنواع العدوى، سواء البكتيرية أو الفيروسية أو الفطرية. وبالمقارنة مع المضادات الحيوية الأخرى فهي متخصصة فقط في مقاومة البكتيريا، أما البصل يمكن أن يتعامل مع 3 أنماط من العدوى بمنتهى القوة والفعالية. ولكن نأتي الآن لأهم أسئلة في مقطعنا، وهي كيف نستخدم البصل؟ ومتى نتناول البصل؟ وما هي الطريقة الأفضل للحصول على جميع فوائده الصحية؟ يمكن أن نستخدم ونتناول البصل بكل أمان بأكثر من طريقة وبأكثر من وصفة، ولكن من أشهر طرق استخدام البصل هي تناوله نيئا، عن طريق مضغ بصلة صغيرة يوميا، أو وضع قطعة البصل كتحميلة في فتحة الشرج. وكما يفضل الكثير من الأشخاص إدراج البصل إلى السلطات أو حتى تناوله مطهي مع الأطعمة. قد يتساءل البعض الآن، هل تختلف فوائد البصل باختلاف طريقة تناوله؟ والإجابة هي نعم في بعض الأحيان. فعند تناول البصل عن طريق المضغ، ويقصد بذلك هو تكسير أو طحن أو هرس البصل النيء بالأسنان، الأمر الذي يحفز على خروج رائحة البصل، وذلك يسبب وجود مادة الكبريت التي لها فوائد في تحسين عمل الدورة الدموية، وضبط معدلات ضربات القلب، وإزالة الكوليسترول الضار، وتذويب الدهون الثلاثية. وتعمل مادة الكبريت الموجودة في البصل على تنظيف الكبد من الدهون، الأمر الذي يجعل من البصل خصائص حارقة للدهون، خاصة الدهون المتراكمة على الأعضاء مثل الكبد. فحين تتراكم الدهون على الكبد يتسبب ذلك في خلل في الجسم، مما يؤدي إلى مقاومة الأنسولين، والتي تصبح مؤشر خطير بمرض السكري من النوع الثاني. لذلك ينصح بتناول البصل مضغا، حيث سيعمل على تفتيت تلك الدهون المتراكمة. ويساهم البصل على رفع الحساسية لهرمون الأنسولين في الجسم، وبالتالي سوف تقلل مقاومته ويعود الأنسولين لطبيعته. أما عند تناول
البصل المطهي أو المطبوخ، فهو يعمل على المساهمة في الحفاظ على صحة القلب، حيث تساعد مضادات الأكسدة والمركبات المقاومة للالتهابات الموجودة في البصل المطهي على التقليل من مستويات الدهون الثلاثية وخفض مستويات الكوليسترول في الدم، وذلك يقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب. يساعد على تنظيم مستويات السكر في الدم، حيث أظهرت دراسة أجريت على 4000 شخصا مصاب بمرض السكري من النوع الثاني أن تناول 100 جرام من البصل المطهي قد قلل من مستويات سكر الدم بمقدار 40 ملغراما ديسيلتر بعد 4 ساعات، وذلك لأن البصل يحتوي على مركبات الكبريت والكيرسيتين التي تمتلك خصائص خافضة لسكر الدم تقلل خطر الإصابة بالسرطان. يساعد فيتامين ج الموجود في البصل المطهي والمعروف بأنه من مضادات الأكسدة على مكافحة تكوين الجذور الحرة المعروفة بأنها تسبب السرطان، كما تشير الفرضيات إلى أن البصل قد يساعد على تضبيط نمو الأورام، ويشمل ذلك سرطان المعدة والمريء وسرطان القولون وسرطان البروستاتا. وتناول البصل بأي طريقة سوف يعود على الجسم بالفوائد الجمة، لأن البصل يعمل على الجمع بين الأليسين والمواد الفعالة الأخرى، ومن هنا يثبت أنه صيدلية علاجية كاملة. وبالإضافة إلى الصفات الأساسية للبصل مثل كونه مطهر ومضاد للالتهابات ومضاد للبكتيريا ومضاد للفطريات ومضاد للفيروسات ومنظم لسكر الدم ومعالج لأمراض القلب ومخفض لضغط الدم المرتفع ومكافح خارق ضد السرطانات المختلفة، والتي من أبرزها سرطان البروستاتا. ولا يمكننا أن ننهي مقطعنا بدون تزويدكم بأفضل وصفة صحية للبصل، والتي ينصح بها أفضل أطباء التغذية العلاجية حول العالم، والتي توصي باستخدام البصل كتحاميل وتوضع في فتحة الشرج. وهذه الطريقة فعالة في علاج الكثير من الأمراض، ومنها طرد الديدان وعلاج التهاب البروستاتا وعلاج العقم وتحسين مستوى السكري في الدم وضبط معدل ضربات القلب ومعالجة التهاب وتشمع الكبد، وكما يعزز من مناعة الجسم. ويتم تطبيق الوصفة عن طريق أخذ قطعة صغيرة من بصلة متوسطة الحجم ويتم نقله بزيت الزيتون لفترة تزيد عن 6 ساعات حتى يصبح البصل ناعم وطري ولا يقوم بجرح الجسم عند استخدامه. وتعتبر هذه الوصفة مناسبة لكافة الأعمار. وإذا كنت تواجه صعوبة في تطبيق هذه الوصفة سوف نعرض عليكم وصفة بديلة تقدم نفس الفوائد الصحية للجسم والتي يجب عليك تضمينها للنظام الغذائي، وخاصة في وجبة الإفطار على الأقل مرة واحدة في اليوم. ونتحدث هنا عن وصفة لبن الكبير أو لبن الأكل كامل الدسم المدعوم بالبكتيريا الطبيعية والمفيدة للجهاز الهضمي والقولون والأمعاء. ونقوم بتقطيع بصلة صغيرة وإضافتها إلى كوب اللبن، ويمكن تعزيز هذا المزيج بإضافة بعض أنواع الحبوب أو البذور مثل بذور السمسم أو بذور الشيا، وإضافة ملعقة من عسل النحل للتحلية. ويتم تناول هذا الكوب في الصباح الباكر أو على وجبة الإفطار. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول البصل؟ يعزز الجهاز المناعي. تناولك للبصل يوميا سوف يحفز من إنتاج خلايا الدم البيضاء في الجسم عن طريق زيادة الجلوتاثيون، وتعتبر خلايا الدم البيضاء هي الخلايا المناعية والتي توفر الحماية ضد العدوى، في حين أن الجلوتاثيون مضاد قوي للأكسدة يحمي الخلايا المناعية من خطر الجذور الحرة، وبالتالي سوف تنعم بمناعة قوية قادرة على مقاومة الكثير من الأمراض والفيروسات. يقلل ضغط الدم. يقلل تناول البصل من ضغط الدم عند المرضى الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم، فهو يقلل من ضغط الدم عن طريق زيادة الكالسيوم وتقليل مستوى البروتين التفاعلي C، والذي يتسبب في الالتهاب وارتفاع ضغط الدم. من ناحية أخرى يلعب نقص الكبريت دورا في ارتفاع ضغط الدم. يمنع تساقط الشعر. يحتوي البصل على مادة الستيرويد الذي يعالج الصلع، وهو نوع من أمراض فقدان الشعر الذي ينتج من الخلايا المناعية التي تهاجم بصيلة الشعر. قد يمنع ثنائي كبريتيد الدياليل في البصل على الاستجابة المناعية الذاتية وتحفيز إعادة نمو الشعر عن طريق زيادة الخلايا المثبطة للمناعة. يعالج البروستاتا. يحتوي البصل على مركبات طبية تساهم في علاج البروستاتا، فتناول البصل يقي أيضا من الإصابة بسرطان البروستاتا لدى الأشخاص الأصحاء. وكما ثبتت دراسة علمية حديثة أجريت في عام 2022 تبين
وبين أن الرجال الذين يتناولوا البصل ضمن نظامهم الغذائي تقل احتمالية إصابتهم بتضخم البروستاتا الحميد بنسبة 78%. وفي دراسة أخرى أجريت على الرجال تم الإشارة أنه من المحتمل أن يكون للبصل تأثير مثبط على تضخم البروستاتا الحميد، لذلك يعد البصل أقوى علاج طبيعي لالتهاب وتضخم البروستاتا. كيف تتناول البصل لعلاج البروستاتا؟ كل ما عليك فعله هو إحضار بصيلة متوسطة الحجم ونصف فنجان من زيت الزيتون وملعقة عسل نحل طبيعي وملعقة من حب البركة. طريقة التحضير: أولا نقوم بتقطيع البصل إلى شرائح صغيرة، ومن ثم نقوم بنقعهم في زيت الزيتون ونضيف إليهم ملعقة حبة البركة ونخلط المزيج جيدا، وفي النهاية نضع على المزيج ملعقة عسل النحل، وبعد ذلك نضع المزيج بالكامل في وعاء يمكن إغلاقه. وضع المزيج في الثلاجة لمدة 60 دقيقة، وتناول منه 3 ملاعق يوميا بمقدار ملعقة طعام واحدة بعد كل وجبة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.